برنامج ديال الحكومة. اليوم اللي كديروا في الشيخ جوجل كيطلع لك برنامج حكومة 2021 2026 فيه 81 pages، كيطلعوا لك برنامج مشي المحور الاولاني ديال اننا خصنا نعزوا وندعموا ركائز الدولة الاجتماعية، المحور الاول اجتماعي. كتلقى المدرسة العمومية، انصاف المدرسة هكا، وكتلقى باش في المدرسة العمومية شنو كتلقى؟ خصنا نردوا الاعتبار للمعلم، راه impossible. وفي واحد الاجتماع ديال المجلس الوطني وكذلك كان افتتاح ديال البرلمان، السيد الرئيس هكا بعظمة لسانه بلسانه كيقول لك كيف يعقل باش المدرسة تنجحها وتخلي الأستاذ ولا المعلم ولا الإداري ولا ديك المدارس في ذاك الشكل، والأستاذ تخليه بديك الخلصة اللي كيتخلص هكا، impossible، وما يمكنش تنتج.